السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نبين لكم كيفاش تستعمل كود بلوك، فاش تنزلو تيشارجيه ولا تانستاليه عندك، كيفاش تستعملو باش تكري واحد نوفو بروجي. يعني فاش تيشارجيه وتانستاليه لما تيبان عندك هنا كما تلاحظوا في البيرو ديالنا صافي، ولا تمشي هنا طابي اش كود بلوكس صافي مزيان. هاد كود بلوكس هو واحد البروغرام تستعمل هنا في البراتيك ديال دو لونغاج سي اي سي بلس بلس مزيان وخفيف، ما فيهش بزاف، هو ما تيتقلش البيسي. كاين بليزيور دي بروغرام، ولكن هاد كود بلوكس زوين صافي مزيان. هنا غادي الفينيتر ديال كود بلوكس ديالنا، عندنا بزاف تاع لي زوتيل هنايا فهاد لابار هادي صافي. اما يمكن لك تحل نوفو بروجي من هادي ناو صافي واضح مزيان، ولا هاد اوبن ديجا كان عندك شي بروجي قديم ياك واضح تدخلو انطلاقا منهم. حنا لا، حنا غنستعملو هادشي اللي كاين هنايا صافي. كاينه هادي وكاينه هادي صافي. كاينه الاولانيه سميتها كريت ناو بروجيكت، وكاينه اوبن ان اكزيستين بروجيكت. هاد الثانيه هادي الا كان عندك ديجا بروجي صافي، ديجا بروجي غير بغيت تفتحو. اما الا بغيت اول مره تستعملو غادي دير هادي اللي كاينه على اليسار الاولانيه كريت نيو بروجيكت صافي واضح. تكليكي على دوبل كليك طلع لك هاد الباج هادي صافي مزيان. غادي نمشيو للرابعه، واحد جوج ثلاثه رابعه سميتها كونسول ابليكيشن، هي هادي دوبل كليك تطلع لك هاد الباج هادي تديرش نيكست. هنا تعطيك لو شوا واش بيت لونغاج سي ولا سي بلس بلس. فهاد الاولى نخدموه بالسي. هي واحد القضيه، الفرق ما بين السي و سي بلس بلس ان سي بلس بلس زايد على سي بليزيور دي بيبليوتيك صافي. لي بيبليوتيك في فيديو جاي نشرح لكم شكون ما شخص لي بيبليوتيك. هو الفرق ما بين السي بلس بلس و السي. دابا غنكليكي على السي وغادي ندير نكست، تطلع لي هاد الباج هادي. هاد الخانه الاولانيه غادي نكتبوا العنوان ديال البروجي ديالنا. مثلا نكتب مثلا بروجي المهم برو صافي برو واضح. الخانه الثانيه شنو فيها هنا؟ فين بغيت دير ليا هاد البروجي ديالك فين بغيت ديرو صافي مزيان. ولكن من الاحسن كما قلت خصك تخلي واحد بارتي من الديسك ديالك غير لهادشي تاع البروغراماسيون، على قبال المساحه ديال المساحه، لحقاش اون فوا تبروغرامي تيتزاد صافي واضح. وكيف هاد الاول هذا غندير انا هذا غير في البيرو. الا بغيت دير في البيرو تجي هنا تكليكي فاك 3 لي بوين تطلع لك هاد الباج هادي صافي مزيان. هنا تخلف فيها ديرو. الا بغيت ديرو مثلا اش يقولوا في البيسي عندك في الدوكيومون ولا المهم تيشارجومون ولا في شي ديسك ديالك انت مقسم، ولا مقسم الديسك ديالك ها هما تيبانو هنايا صافي. ولكن من الاحسن في هاد الولاده ديروها في البيرو. غتكليكي على بيرو هكا تطلع لك هنايا بيرو ودير اوكي صافي. تدير ناكست، هنا ما لصقيت والو، تدير فينيش مزيان. باش تطلع هكا ها هو البرو صافي تيطلعك بحال هكا. ولكن مازال خاوي دابا مازال ما كريناه مزيان واضح. اذا من بعد اش تمشيو على اليسار، خصك تلقى هنايا على اليسار بروجيكت اللي فيها ورك سبيس، وكاين سميت البروجي اللي سميتو برو وسورس اكسيتيرا مان صافي واضح.
شي بعض المرات تطلع لك الصفحه هكا ولا هكا. المهم راه كاين السهم هنا بدل حتى تلقى بروجيكت. صافي مزيان. عاد تكليكي على المان دو كليك تطلع لك هاد الباج. هاد الباج هادي هنا فاش غنكوديها اشنو تيطلع معاها في هاد الباج هذا؟ تيطلع معاها دو بيبليوتيك فهمتيني بالخضر ما خصكش تمسحهم. اون فونكسيونال ها هي بلي زاكولات ديالها اوفير وفيرمي. صافي واضح. وهنا فاش تكودي هنا تكودي. صافي واضح. كاع الا جاب الله بغيت تمسح ولا شي حاجه تمسح هادشي اللي في الوسط هنايا. اما الاخرين كيما قلت لكم هاد لي بيبليوتيك هادو وهاد الفونكسيونال مع لي زاكولات ديالها ما خصكش تمسحهم. صافي مزيان. وفاش تكودي الا بغيت اكزيكوتي لاش نمشيو لهادي بويد اند ران. صافي تكليكي هكا يطلع لك هنا البروغرام ديالنا. اشنو كاين هنا؟ داك براد في هيلو وورد واحد العنوان ديالنا داك هيلو وورد. صافي مزيان. وكاين هذا اللي بهضر. الفرق بيناتهم ان حتى هادي تدير ليكزيكوتاسيون ولكن تدير ليكزيكوتاسيون ديالها شي حاجه قديمه. صافي مثلا ندير شي عنوان اخر مثلا بونجور. صافي مزيان. الا مشيت هذه اللي فيها بويد اند ران اشنو تعطينا هيلو وورد وبونجور. صافي مزيان. اما الا مشينا لهنا هذه ياك تعطينا هذه قديمه تعطينا هذه اي حاجه قديمه. فهمتوني هذه. صافي مزيان. ورد معايا البال عاوتاني نكري عاوتاني نكتب واحد التيتر اخر مثلا. نكتب مثلا صالي ونسبق الخطره الران بوحدها صالي. صافي. الا سبقت هذه شنو تعطينا في نظركم؟ ماش طلع لنا صالي طلع لنا غير هيلو وورد وبونجور. اما الا مشيتي درتي بويد اند ران طلعهم ثلاثه. انت هيلو وورد بونجور يصالي. مزيان. اذا اي حاجه كتبتيها في وسط المال هي تتيكزيكوتي لنا انطلاقا من هذه تاع بويد اند ران. مزيان. وفي هاد الخانات هنا لتحت هنا فاش كاين كود بلوك اكسيتيرا سيرش الى غير ذلك هنا تيبان لك واش اكزيكوتا البروغرام ديالك ولي زيرو الى غير ذلك. اذا غادي ننهي الفيديو ديالي هنايا. هذه الطريقه باش تستعمل كود بلوكس. فيديو جاي ان شاء الله غادي نبداو باش انيسياسيون ديال لونغاج